ابو الدخان يطالع الجريده في شغف بعدما قرر ان يبحث عن وظيفه مطلوب مدرب رياضي وفي الصاله الرياضيه لعبة أخرى يحاول أن يلعبها ولكن يبدو أنه سيفشل مرة أخرى احترس يا أبا الدخان هكذا بدا يبحث عن وظيفه اخرى مطلوب بائع لعب اطفال وفي متجر لعب الاطفال بدا ابو الدخان بممارسه عمله بنشاط وفجأة يعود لعادته السخيفة. سأشرب سيجارة دون أن يراني المدير. أبا الدخان أين أنت؟ <applause> يا للمصيبة لو راني أدخن لطردني من العمل. فيبحث عن مكان يخبئ فيه سيجارته. ماذا تفعل يا ابا الدخان أه أه كنت أه كنت ارتب الالعاب في الصندوق اذا كن حذرا من هذه الالعاب الناريه العاب ناريه <applause> <applause> ومره اخرى يطرد ابو الدخان من العمل <تصفيق> <تصفيق> مطلوب مدخن؟ يا ما هذا؟ مطلوب مدخن فرصتك الذهبية يا أبا دخان يذهب لإجراء الفحوص الطبية الخاصة بالوظيفة نتائج الأشعة الصدرية سلبية نتائج قياسات القلب والشرايين سلبية تحاليل الدم مروعة مبروك يا ابا الدخان انت بالضبط الشخص المناسب للوظيفه لديك جميع الامراض مثل القلب وتصلب الشرايين والالتهاب الرئوي نستطيع ان نجرب عليك الادويه المستحدثه لدينا لنرى مفعولها ونتائجها فار تجارب I'm no. not no!